راس ايديكم. انا اشكرك يعني، وانا هم استغرب من الاخ اللي كان يحكي يقول لك تعالوا ويانا شوفوا بالشارع، وكانه احنا ما يعني احنا مو جزء من الناس دا نشتغل. شوف بعض الاحيان يعني انا اتمنى، ليش اقول اخوان المرحلة تحتاج الى وعي، تحتاج الى وعي، لان اكو لعب ثقيل، اكو قوى الان دا تلعب بطريقة بهلوانيه لاستماله وخداع الناس. بالمحصله احنا راح نخسر، لانه مشعان صار مع المعتصمين يجب ان تخرب، وبعدين مشعان يهوس ويا حاكم الزاملي. زين احنا اذا ما نقدر نفهم خلي نشوف بعيوننا مثلا، خلي نشوف بعيوننا ونفهم انه وين الضحك، وين الكارثة باللعبة. يعني انا ما افتهم طريقه العبودية بهذا الشيء. نعم احنا يجب ان نحب بعضنا، لكن نحب باعتدال وما نفرط بالكرة، ويجب ان ما تكون عندنا قصديات بالاساءة، لكن نتحاكم نتحاسب من اجل صيانة مشروع. اما اذا كل واحد يتعرض الى النقد لازم تقصون لسانه، ترى هاي ما صايرة. هم كنا نخاف من القائد السيد الرئيس من كان يقول لك والله هذا بالمنام حلمان بالرئيس غلط، ثاني يوم عدموه. ايش طلعت هاي؟ شلون؟ الشعب كله يخلص قتل، كله تقصصونه، كله تذبحونه، ما يصير هالمنطق هذا.